Pourquoi نوال بريطانيا انت ام غير صالحه؟ Pourquoi انت ام غير صالحه الدار اللي دايرة الفلتر؟ انا دايرة الفلتر يا الطحان يا برخص. Pourquoi قولي لنا pourquoi هجرتي من بلعباس رحتي من مغنيه رحتي لبلعباس؟ Pourquoi ما قلتي لهمش راه رحتي من مغنيه لبلعباس؟ Pourquoi؟ بوخرا ماشي pourquoi. الله ينعل والديك ويورد على الوالدين امك الكرش اللي جابتك. هو من الاخر انا نقولها لك، لو كان جا فيك ريحه الرجال كان قلعت سلمتك من الكرسي انت وشي وحدين تاني ما همش يجبدوني. علاش نجبدهم déjà؟ عاد كلشي تلميتها ولات مزينها. ها ربي داير ما بات. Pourquoi انا ولاتي من المغرب راتي سكنتي في بلعباس؟ جيبي لي دوسياتك، يروح جيب لي دوسياتي راك بطيت. انا نقول لهم قبلك يا ما تخممش، انا راهي صالح، انا ماشي كيما انت الخامج عايش في الطوس كيما بو مرزاق وفرح عايش مع سيادك في الليل الطواليت خازت واحد حاشاكم يدخل يخرا، تدخل من مورا تلقى ريحه الخنزير. هاد الطواليت تاعي تشعل شعل غير انا ولادي. تتشبه ليا الطحان يا الرخص يا خيريكا يا المضامه يا اللي ترمتك طايبه فوق الكرسي يا اللي عندك ولدك قايسه يا اللي ما لامش روحك ما لامش قرك يا الخانز يا الموسخ يا اللي قاصتك امك ما عرفت ما طاسيتك تاع شكون يا اللي جابوا لك طاسيتك ريبيكا الله يذكرها بخير عايش في واحد الحياة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كي دايرة حالتك الله يلعن والديك لا تتعاير ليك كون راه قدامي نخسر عليك هاكا المندبه يتعاير غير مور الكاميرا رخيصة شماته قشيحه خير منك والله نستعرض فيه قشيحه على الاقل على التحديات. انا نهضر الصراحة واخا مع ربي يقولوا لا لي غلطان اللي يلبوا عليك انا والو هذا قشيحه يطيح بصح نستعرض به ما يكلاشيش الناس على الاقل يجي تاع رزقه normal كيما انا لعبت معاه ويدير احكام وكاع نستعرض به يسترزق الله يعاونه نستعرضوا الصراحة.